السلام عليكم، شلونكم اخوان؟ يا رب ان شاء الله تكونوا بخير وصحة وعافية. اخوان، اليوم شركة سوبر كي نزلت عرض كلش كلش قوي، هو عرض مهم ومفيد، كل شخص حاب يريد يشترك به. هو تنزل برنامج اذا ما عندك، مثل ما تلاحظون هسه هذا انا عندي برنامج سوبر كي منزله، وتفتحونه اللي جماعة اللي عندهم بطاقات سوبر كي اللي هم طالبينها من الشركة. فإذا كانت أنت عندك البرنامج ومنزله فتروحون وتشتركون بالعرض. لازم يكون عندك 5000، يفضل يكون عندك بالمحفظة 5000. هسه مثل ما تلاحظون تفتحون السوبر كي يطلع عندك هاي الواجهة، تجون على مثل ما تلاحظون هذا digital zone تضغطون عليه راح تطلع لك هاي هي العروض. تروحون على الاتصال. اخوان، هو العرض لمدة ساعتين، راح يبدي من 12 بالليل لحد 2، 12 يبدي العرض، قلنا ساعتين لحد 2 يسدون العرض. مثل ما تلاحظون، هاي هنا العرض كلش قوي. هاي هسه مثلا على سبيل المثال شركة زين أو آسيا، أي برنامج أنت هو تريد أي شركة قصدي تقدر تعبي. اخوان، كلش عرض مهم وحلو وراح تستفادون من عنده، بدل ما تشترك ب25,000 راح يستقطع منك مجرد 2000. شوية هاي مثل ما تلاحظون هسه هاي هنا عندي، هسه عندك هاي هنا الاشتراكات، هي الاشتراكات مال الشركة. على سبيل هسه اضغط زين، انتظر على ما، لان شوية النت ضعيف على البرنامج. هلا اهو رجع هسه فتح عندنا. مثل ما تلاحظون هاي هي الاشتراكات. هسه عندك هاي هنا على سبيل المثال هذا الارصدة، هسه مثل ابو ال25 هذا عندنا هنا. هسه احنا عندنا ابو ال25 بدل ما يستقطع منك 26 راح يستقطع منك مجرد 2000 فقط، 2000. تقدرون تشتركون اذا كنت اول مرة مشتري من هذا البرنامج اللي هو مثل ما تلاحظون digital zone.